Coucou les amis, bonjour, جمعة مباركة. اليوم جبت لكم لا روسيت تاع لو كيك على اورانج اللي درناه بزاف لي لايف العام اللي فات. هاد المرة جي بريفيري نديره لكم فيديو يوتيوب تلقاوه. الوغ هاملك لي زانغريديون، نسحقو 125 غرام دو بور رامولي، نديرو معاه 50 غرام تاع لو سكر كريستاليزي، on les mélange فوالا، نضربوهم، نرجعو لو بور بوماد هذاك فوالا. ومن بعداكي انا هنا جاي utiliser لو بات لو بيتران، ما عنديش باتر ياك على بالكم. ومن بعداكي نزيدو فوقو 3 جون دوف، 3 حبات صفر البيض فوالا، نزيدو نضربوهم مليح ونزيدو معاهم فوالا نضربوهم مليح. من بعد نزيدو فوقهم لو زيست تاع حبه تشينا ولا 2 حبات، نتوما كيفاش تحبوا لو دوزاج تاع التشينا يكون فيها فوالا. ونزيدو لو جو تاع اون اورانج اي دمي تاع حبه تشينا ونص فوالا. نزيدو توجور وحنا نضربو فيهم، هنا سي لو جو دورانج اون اورانج اي دمي حبه ونص فوالا. ومن بعد نزيدو فوقهم 125 غرام تاع الفارينه، 125 غرام فارينه، نزيدو نضربوهم مليح مع اون كوييره كافي تاع لا لوفور شيميك، مع مغرفه تاع القهوه تاع لا لوفور شيميك، نزيدو نضربوهم مع بعض بيان سور. Et vous avez remarqué, on a utilisé les jaunes d'œufs برك. Voilà. Parce que les blancs d'œufs, نجو نطلعوهم en neige. Voilà. نخلطوا le mélange تاعنا مليح. Voilà. نحطوه sur le côté. ونجو نطلعوا le blanc en neige تاعنا. نطلعوه ب 50 غرام تاع le sucre cristallisé. Alors عندنا 3 blancs d'œufs. نطلعوه ب 50 غرام تاع لو سكر كريستاليزي كيما راكم تشوفوا. صافي لا كونتيتي تاع لو سكر في هاد لا روسيت هي 100 غرام، 50 نديروها مع لو جون دوف والزبده، و50 نطلعوا بها البلون نيج فوالا كيما راكم تشوفوا. نطلعوا ان بلون نيج بيان فير، ومن بعداكي on va incorporer هاد لو بلون نيج، ندخلوه في هذاك لو بور اي تو في البروميير ميلانج. on l'incorpore sur 3 fois. Voilà, il a même formé son bec d'oiseau. هنا كنت تشوفوا فيا نحرك بس كاني الكاميرا بيد ونحرك بيد. دونك فوالا اون انكوربور بالعقل. ومن بعد نجيبو ان مولا كيك، نديرو له لا فارين لو بور اي لا فارين، اون فيرس لو ميلونج تاعنا وندفعوه يطيب sur 180 degrés pendant 30 minutes. Pendant ce temps-là on prépare le sirop. انا هاد لو كيك نحبو متشخشخ، ندير لو جو تاع 2 اورانج، 2 حبات تشينا معصورين، مع 80 غرام تاع سكر كلاص، نخليهم جهد ما يغليو شويه برك، هذا ما كان كيما راكم تشوفوا، ونطفوا عليه ما نخلوهش يعقد ولا فوالا. ابري ما يطيب لو كيك تاعنا بيان سور اون فيريفي لا كويسون بلو لا بوينت تاع لو كوتو. كي نشوفوه طاب نخرجوه، انا نحيه من لو مول، نديرو في اون اسيت اللي عندها شنايف طالعين، ونسقيه بهذا لو سيرو. قلت لكم انا نحب يكون لو كيك متشخشخ فوالا. هاوليك لو كيك تاعنا طاب sur 180 degrés pendant 30 minutes. شوفوا يجي سبونجيو، يجي كي ليبونج فوالا. ونجو نشربوه بهذاك لو جو تاع لورانج لي واسينه لو سيرو دورانج فوالا. ابري فو الديكوري كيما تحبوا. انا درت دي زامون ديفيلي توريفي من الفوق مع دي ترونش تاع التشينا، ابري كل واحد كيفاش يحب يديرو فوالا. هاد لا روسيت تاع سامر تاع مي انسبيراسيون كولينير كو جو سالو فوالا. دونك كيما راكم تشوفوا فوالا تري بيان. نخلوه يشرب مليح فوالا كيما راكم تشوفوا. بيان سور جا داخل فوالا كيما راكم تشوفوا، جا دائما داخل في المعمعه فوالا. وهاوليك لو كيك تاعنا سي ان تري بون كيك، تري ليجي، بنين وهايل. جربوه ما تندموش على الوصفه، ونتلاقاو ان شاء الله في اون اوتر غوسيت. دونك نقول لكم جمعه مباركه، و طقس نزيد لكم اون اوتر غوسيت. او على خير.